درتو قبل من هذه المقاطعه وهذا الابداع يعني اللي غيبقى مكتوب في التاريخ ديال المغاربه، التاريخ ديالكم نتوما. كان ملي كيوقع شي مشكل اش كديروا؟ كتخرج دير وقفات ودير يعني اضرابات. شنو كيديروا العصابه الحاكمه؟ كيصيفطوا لكم البوليس والجدرميه والعصا والقتل والصليخ والطوموبيلات كيدوزوا فوق ولادكم، والا حصلتي القراعي ويبزق عليك ويعايلك والديك ياك. هذه قبل. دابا شنو درتوا ملي درتوا نتوما الابداع؟ بدلتوا المعادله، مسحتوا البوليس. شنو وقع؟ دابا وليتوا كونفرونتي، يعني ولات عندكم يعني لا كونفرونتاسيون ديريكت مع المجرمين الحقيقيون اللي كيتحكموا في هذا الشيء. على داك الشيء باش بداو كيخرجوا لنا واحد الكنوس ما عمرنا شفناهم منهم، هذاك اللي قال لك حنا خونه ياك. دونك شنو درتوا دابا؟ بحال اللي قلت لكم المعادله تبدلات. القضيه ديال المقاطعه بدلت المعادله اللي مولفين هاد المجرمين اللي كيحكمونا واللي كيسرقونا والمنافقين اللي كيوريك وجه هو الشفار. قبل كتخرج تهضر على حقك كتاكل العصا، دابا انت كطحنهم الطحين خدام، هما ما لقاو من يضربوا. فهمتوا؟ البوليسي كيقول لي من غنضرب، هو كيقول شكون هاد ولاد الحرام، الصاد نازل عليهم ما عارفين والو. دونك هذه هي المعادله الجديده اللي دارت في المغرب. افكتيفمون لور فان اي بروش، هذه ما كاينش لعب. شوف اخويا احمد، راه النهايه ديال هاد القتله والخونه والمجرمين والعصابه ديال العملاء اللي كتحكم المغرب وجدي وشمال افريقيا كلها تسالات نهار اللي عقنا بهم. راه بحال ديك اللي فين اند ناو ياك، نهار اللي عقنا بهم تسالاو هما كيعرفوها اللي مازال ما كفاش. المهم حنا عارفين راسنا فين غاديين، بلي ان غادي نطحنوهم، يعني ما بقى قد ما فات، وحنا بدينا في هذا الشيء. انا قلت لكم اقسم بالله اخوتنا المغاربه الا بقينا هكا راه الحكومه غطيح مننا رمضان قبل من رمضان. علاش غادي تطيح؟ انا كنقول لكم مسائل علميه، لان الحكومه خدامه بالتاج فارت بالسرقه ديالكم. واش فهمتوا؟ ما كاين زعما شي حكومه اللي غتقول غينقصوا الثمن ويديروا هذا، لا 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 لا. حتى الا مشاو ينقصوا الثمن يلعبوا عليكم راه غينقص لك هنا غيزيدك هنا، بحال اللي داروا في لوسيور. هما بالنسبه لهم المغاربه حمير، اسمح لي نقولها لكم، هذه راه علينا كاملين. راك تشتي كيفاش كيتعاملوا معنا، مضاوي خونه حمار. انت اسكت، ما عندك ما دير ديها في راسك. كيديروا اللي بغاو، كيسينيو الكونتراتات مع من ما بغاو، البوليزاريو كيديروا اللي بغاو، البلاد كيديروا اللي بغاو، الخيرات كيديروا اللي بغاو. حنا ما فاهمين والو، غير غاديين ما عارفين والو والطحين فرقاو. واش فهمتوا؟ هذه هي السياسه ديال الدوله المغربيه ديال العصابه اللي كتحكم. يعني ماسحين الشعب، ماسحين. ملي كنقولوا ماسحين راه نختار الجمله ماسحين. مسحوا الطب، مسحوا التعليم، مسحوا الصحافه، مسحوا كل شيء، بقاو غير هما وولادهم. دابا خوتنا المغاربه اللي كنشرح لكم قبل، بحال اللي قلت لكم المعادله تبدلت. قبل كتغوت في الزنقه كيصيفط لك البوليس العصا والقتيل. دابا حيدتوا البوليس، دابا بقيتوا كونفرونتي نيشان مع القتاله. هما اللي بداو كيخرجوا دابا وكيقول لكم انت خائن. كيصيفطوا لك مومو داك الحمار اللي كاين الاعلامي حاشاكم اللي كيقول لكم انتم دراري صغار ودنهم مقلشين ود الحرام بحال الفار، وهو كيقول لك حنا اللي الطفوله، والاخر كيقول لك انتم دراري صغار. خرج لكم هذاك الرمضاني داك القرع داك الحمار حتى هو قال لك ما نصلحوا ما نسواو. هاي كل شيء دابا كل شيء غادي يبان الحقيقه ديالو. ولاد الشعب الحقيقيين راه كيبانوا. تحيه للدكتور صمد، دوك صمد الله يجازيه بخير، ديما كنساه ذاك الولد اللي خدام من قلبه مسكين تا هو كيتقاتل. تحيه للسي راغب امين، اول واحد في اليوتيوبر اللي خرج كيتضامن مع ولاد الشعب، واللي دابا كيهددوه في التليفون. تعرفوا هذه كيعيطون امين كيهددوه واعر كيعاودوا كيقول لك ودي علاش كتعاون الدراري ولاد الشعب وغنديروا لك ونفعلوا لك. شوف فين وصلنا حنا، هذه عصابه اخويا، هذه عصابه. تحيه النيبه ولد الشعب مراكشي مسكين عزيز علينا، حتى هو بدا كيمشي عند البقره نيشان كيشرب الحليب. ولاد الشعب كيبانوا، والخونه هما اللي شادين. المخاربه هو اللي كيبداو يعايروا. ردوا بالكم داك التهديدات راه حقيقيه، اللي قال لك غنتابعوا ونديروا ونفعلوا راه حقيقي. دونك اولاد الشعب وجد راسك جميع الاحتمالات باش غادي يوقفوا هذه المقاطعه. والله لا قدروا. وانا كنقول لك العالم كامل عمر شي مقاطعه ما وقفت، عمرها يا بلادم. شي المقاطعه ملي بديتو اخوتنا المغاربه باش نشرح لكم من مقاطعه لمقاطعه صافي تيتربى هذا الشعب. دابا الشعب خدا سميتو تيتربى هذه الحكومه الخونه. الشعب خدا بزمام الامور صافي، ما بقاش الرجوع صافي. داكشي غادي يبقى بيراكو كيعيطوا لها في الميتين زايده تك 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 صافي. ما كاينش الوقوف. ماشي كنقول لكم زعما انتم ما غاتوقفوش، ما يمكنش توقف. الشعب غادي ياخذ ثقه في النفس. الشباب باش قلت لكم غترتاحوا، ثقه في النفس اللي حيدوها لكم ولاد الحرام، لان الحرب نفسيه. وراه قلتها لكم الشاب مسكين في المغرب غادي غير اش واقع عباد الله اش واقع. طالقين عليكم الحشيش الكوكايين وهذا والجهل كيجهلوكم. دونك قالوا هادو عمرهم ما غيفيقوا. اور الله سبحانه وتعالى ملي كيبغي شي حاجه راه كيديرها. دونك نتوما فقتوا
وتخلصوا واتخذتوا هذا القرار هذه المقاطعه اللي ما عرفوه من جا كلهم كيقول لك هادشي او ما يمكنش. كيفاش من نهار من الليله ونهار بدا هادشي؟ اذا هادشي برا شي حاجه واش فهمتوا؟ هذه اللي زوين. كتعرف الواحد ملي كيحقرك اخويا المغربي، ملي كيحقرك هذيك هي الحلاوه. يعني ملي لما تباشروه فهمتوا؟ لما تباشروه عاد الحلاوه هذه راه غتكونوا جالسين وكتضحكوا. انا راه كندور هنا كنضحك اقسم بالله، غادي كنضحك بوحدي، وهكا غادي يوقع لكم حتى نتوما، لان الضربه اللي درتو غادي راه نتوما دابا جالسين وما كيخرجش كيشرب الحليب، ولكن في دارو راه مع كيكونوا مهوسين بالفلوس. كيدخل كل نهار كل دقيقه كتنقص 5 دراهم من عندهم، واش فهمتي؟ كل نهار مليون، كل نهار 2 ملايين. كيقول ناري اش واقع؟ فهمتوا؟ حنا مولفين الحزقه والنقا بخير، البرد اتاي والخبز هانيه. هو ملا كيقول او مليون فين هو؟ شوف العقل ديالو غادي يتفروح نيت. هذاك اللي خرج قال لكم خائن خونه. شوف اخوتنا المغاربه، لا فيزيونومي ديالو كتبين بلي ان داك الناس بحال اللي قلت لكم اللي كيربح 20 30 مليون في الشهر، غادي تمشي تقلب تلقاه ساكن في شي فيلا اكستراوردينير. هذا النوع اللي جعل خوتنا يهاجروا البلد. واسمعوا الحراقه باش تعرف شو ربي شنو كيجبد لكم اصاحبي. المقاطعه شنو جبدات؟ علاش انت حرقتي البلاد؟ لان كاين واحد السيد واكل لك رزقك، بحال دابا هاد ولاد الحرام دبنبن كيتهلاو في ولادهم وكيعطيوهم لي بوست صحاح عملاء النفوذ، كيعطي 20 مليون في الشهر 30 مليون. الفلوس اللي خصك انت تكون كتاكل منهم 30 مليون في الشهر ديالك اخويا. اش كيدير لينا هذا؟ فهمتوا؟ نورمالمون خص يشد كاع، الا شد غيشد واحد 2 مليون، ولد الشعب يجيب 5000 درهم 6000 درهم، الاخر يشد 8000 درهم. لا، هو الرزق ديال واحد 10 ديال الشباب كيعطيوه واحد كياكلوا، باش كيخرج واحد النهار كيقول لك انتم خائنين. صافي بالرداتي طاف. شنو هذاك؟ شوف فيا انت خائن بلاتي؟ لا انت ما خائنش، دير بحال هكا لا خائن. فهمتوا؟ هاد الفت اللي كتعطيني واحد اللي كتجي انت شكون انت باش تقول الناس خائنين؟ شكون انت؟ يعني هاد الناس كيحسبونا حنا ماشي غير عبيد، شي حاجه اكثر اصاحبي. راه مازال العبد اخويا المغربي، مازال العبد. وملي كنسمع حتى القاطع كنقول لا، لان القاطع كتعطيه ياكل باش كتستافد منه. هادو طحنونه ما كاين لا ماكله لا شراب لا سكنه، لا حمقوا بنادم اصاحبي، حمقوا بنادم. الشعب غادي مسكين داير غيرها. دونك ملي جات هذه المقاطعه الربانيه والمقاطعه اللي جات في الابداع، بحال اللي قلت لكم، بحال الدول الاخرين، بحال حنا حتى الدول الاخرين اللي جاهم الابداع راه طحنوا الشعب، طحنوا الحكومات ديالهم ولاو هما كيحكموا. دونك وصل لنا هادشي لبلادنا. دونك المقاطعه ناجحه مليار في المية. وقلت لكم النهار الاول، النهار اللي درتوا المقاطعه ناجحه، غير اللي قلتيها صافي. دونك ثقه في النفس اخوتنا المغاربه، ثقه في النفس. راه غيحاربوكم اعلاميا، غيحاربوكم اجتماعيا، غيحاربوكم في التلفازات، غيحاربوكم دينيا، راه يخرج لكم داك ولاد الحرام. دابا الفقيان غيبانوا. حنا كنتسناو الفيزازي، الفيزازي قد ما هضر قد ما يقولوا له سن كحل ما طاب لك من الغلمان والنساء. فهمتوا علاش جابوا طنجه؟ باش يكونترولي داك البلاصه. دونك صحاب الحشيش غيخرجوا عندكم، داك الحمير البنادم اللي جاهل غيطلقوا عليكم هاد الفنانين ديال الزيرو، الفنانين الحمير. تحيه لطيفه رأفت، راه لطيفه رأفت خرجت قالت لك انا مع الشعب. دونك هاد الناس هما اللي غادي يبانوا دابا، هما اللي غادي الانسان يبني معاهم المستقبل. اما ولاد الحرام اللي غادي يخونوا الشعب، هادو باباهم الكلب غادي نمسحوهم هما ولادهم. هادو كلشي فرنسا. هذاك اللي قال لكم انتم خوانه باليمين تمشي تقلب تلقى فرنساوي. وعقلوا فين قلت لكم، لان الدوبل ناسيوناليتي هما اللي كيضربوا بحال هكا، اللي فرنسا عطاتهم الناسيوناليتي باش يحرصون على المصالح ديالها. واش فهمتوا؟ دونك هذه المقاطعه الربانيه ما فهموهاش وما كانوش كينتظروها، ونزلات هكا وغادي تستمر. كنقول لكم اخوتي المغاربه ارتاح ما تبقاش تستريسا، غتستمر بوحدها. انت غادي تشوف اللي كنقول لك. في نظرك الدوله غادي تبقى ساكته؟ بيان سور ما تبقى ساكته خليل. وانا قلنا اخويا شي حاجه، الحكومه اللي حكام المغرب يعني اخطر عصابه عرفت تاريخ الانسانيه هي اللي كاينه في المغرب. وكنقول لكم ديما اخطر عصابه هي اللي كاينه، لان عائلات اصاحبي. وانا كنهضر المغرب كله عرفناه، ولكن كنمشي سورتو لطنجه لان مدينتي. غير طنجه العصابات اللي فيها واحد النوع ديال العائلات كلهم تجار المخدرات، كلهم من بنبن، كلهم ولاد الحرام عندهم ولادهم المصالح ديالهم، كلهم شادين طنجه اقتصاديا عندهم الشركات في لي زون فرونش ودايرين كونترات مع اسبانيا مع فرنسا، شي كيتجسس على شي وكيتجسسوا على الشعب. يعني خطيرين بزاف واحد الدرجه ما تصورش. فهمتوا؟ دونك هادشي اللي كنبغي نشرح لكم. ما تقدرش تقول لي الدوله غدير